أثارت سفينة استخراج الغاز اليونانية التي استقدمتها إسرائيل إلى حقل كاريش ردود فعل داخلية بين استكمال المفاوضات البحرية وخطر الصدام البحري. الاس بي اي تقصت عن مواصفات هذه السفينة وعن سير رحلتها. انرجين باور انطلقت من سنغافورة لتعبر بعدها قناة السويس في تجربة غير تقليدية، إذ استلزم عبورها ترتيبات وتدابير ملاحية معقدة على مدار أيام، نظرا لحمولتها الكلية البالغة 92680 طنا وارتفاعها البالغ 69.5 أمتار عن سطح البحر. طول الباخرة هو 227 متر، عرضها 50 متر، ارتفاعها 27 متر. هي تم بنائها حديثا، وهي تقدر مدة خدمتها ب 35 عام. تتسع هي أيضا لحوالي 120 شخص. انرجين باور قادرة على استخراج 18,000 برميل يوميا من النفط الخام مع قدرة تخزينية تقارب 1,000,000 برميل يوميا. تفريغ تبعها ما بيتم من الجوانب، بيتم من ناحية الخلف، وهي أيضا قادرة تستخرج كل يوم 800 مليون كيوبيك فيت من الغاز. وزن السفينة يبلغ 10,000 طن، وهي بعد تثبيتها في عندها مثل 14 نرابيج سحب من البئر. الباخرة متخصصة في استخراج وتخزين الغاز المسال وتفريغه، وهي مزودة بأحدث التقنيات بعد أن استغرق بناؤها في سنغافورة أكثر من عام بكلفة تخطت 500 مليون دولار أمريكي. اعتمدت تقنية هي الاف بي اس، وهي باخرة متخصصة باستخراج وتخزين ومن ثم تفريغ. الباخرة تم بنائها بسنغافور، وهي أخذت أكثر من سنة. اجت على حق الكريش لحتى تتوج المرحلة الأخيرة من مرحلة طويلة بدأت بعملية استكشاف واستخراج وحفر بئار. فريق من كبار مرشدي هيئة قناة السويس تولوا توجيهها لتصل إلى حقل كاريش بقيادة 4 قاطرات. الأنظار الداخلية والخارجية تتوجه إلى المياه الإقليمية اللبنانية، وتحديدا إلى سفينة المرحلة الحاسمة واللحظات المصيرية التي سترسم مستقبل لبنان النفطي.